ورجعنا لكم مشاهدينا من بعد الفاصل، والتحق بنا الكوتش عزيز ام بي. كوتش صباح الخير ومرحبا بك معنا. صباح الخير حميده، صباح الخير مروان، تحيه لمتتبعي قناه دريمون. مرحبا. وكذلك التحق بنا امين قرناوط رئيس جمعيه فضاله للرياضات الحضريه. امين صباح الخير ومرحبا بك معنا. صباح الخير حميده، صباح الخير مروان، صباح الخير المشاهدين الكرام. مرحبا. امين، بغيوك تقربنا اكثر من الجمعيه ديالكم، تعرفنا عليها، وكذلك منين جات الفكره ديال التاسيس ديالها؟ الفكره ديال التاسيس ديال الجمعيه جات لتنظيم تظاهرات اولا، التوجيه للشباب الصعيد. مثلا كنبغيو مثلا نديروا مثلا مسابقات ولا شي حاجه، كان خصنا ضروري جمعيه اللي خصنا ضروري باش ناخذوا لوتوريزاسيون، ناخذوا مثلا واحد ليسباس، واحد سميتو، وباش نشاركوا في تظاهرات وطنيه، خاص اوبليغاتوار تكون عندنا واحد الجمعيه اللي كنمثلوا بها المدينه ديالنا. وفاش كنسمعوا التسميه ديال الجمعيه ديالكم اللي هي جمعيه فضاله الرياضات الحضريه، نبغيو نقربوا اكثر الناس من هذه الرياضات الحضريه، واشنا هي بالضبط؟ الرياضات الحضريه هي رياضه اللي تخلقات في الشارع، منها سكيت بورد، رولور، بي ميكس، فري ستايل، باركور، يعني اي رياضه اللي كتكون تخلقات الاصل ديالها من الشارع. نعم، جميل جدا. وكنعرفوا هذه الرياضات اللي ذكرتي الاصل ديالها من الشارع، فهي كتكون كتشكل شويه واحد الخطر على هذاك الشخص اللي كيمارسها، وخصوصا ما عندهاش واحد القوانين اللي كتقدر تاثرها. انتم شنو الاضافه اللي جيتوا بها لهذه الرياضات؟ هذه الرياضه هذه في الاول هي رياضه بعدا معترف بها الحمد لله، بعدا دخلت الاولمبيات طوكيو 2020 اللي الحمد لله دابا تخلق واحد المنتخب وطني، وكان فرحان بزاف بعدا حيت الجمعيه ديالنا منها بطل كبير اللي دابا من ضمن المنتخب الوطني، صلاح خالقي من مدينه المحمديه. كان هذا فخر للجمعيه ديالنا والتمثيل ديال المدينه. بالنسبه للمخاطر الى احترمنا لي نورم ودرنا الكاسك، كان عندنا ان سكيت بارك بروفيسيونيل فيه لي نورم، كل هاد الامور هذه الا كانت هذيك النسبه ديال الخطوره كتقل بواحد 60% ولا 70%. نعم. امين، اليوم الجمعيه ديالكم تنظمات هذا واحد الوقت كثير باش نظمتوا الجمعيه ديالكم ونظمتوا مجموعه من التظاهرات، ولكن ما كرهتش نبغي نعرف الاهداف وراء تاسيس هذه الجمعيه ديالكم، وشنو هما البرامج اللي كتقترحوهم على هذا الشباب اللي كيجي كينخرط معكم في هذه الجمعيه؟ بالنسبه للبرامج اللي كننظموا ولا المشاريع اللي كتكون عندنا مستقبليه، الهدف ديالها هو هذيك كما كنقولوا هذيك النظره ديال الشارع ولا ديال هذوك لي بارون ولا المسؤولين، ولا يعني كيشوفوا باغ اكزومبل الوليدات كيلعبوا في الشارع، كيقولوا هذو راه غير وليدات كيلعبوا في الشارع، يعني هذه ماشي رياضه. ولكن فاش كننظموا تظاهرات كيقولوا وي راه هذه رياضه، عندها لي نورم ديالها، عندها القوانين ديالها، عندها لي جوري ديالها، يعني رياضه كما كنقولوا على حقها وطريقها. فوالا كنحاولوا نبدلوا هذيك الصوره اللي كيشوفوا فينا من قبل. وانتم كجمعيه كيفاش كتشتغلوا مع هاد الناس او هاد الاعضاء ديال الجمعيه اللي كيجيو ينخرطوا في الجمعيه، وشنو هما الاعمار اللي كيجيو ينخرطوا في الجمعيه ديالكم؟ لما كيف ما كنعرفوا فحتى هاد الرياضات هادو خص يكون واحد السن معينه باش يقدر هذاك الشخص يستوعب هاد الشيء اللي انتم كلهم كتخدموا عليه. بالنسبه للجمعيه كنحاولوا نخدموا في لي ريزو سوسيو باش نحاولوا نجيبوا لو ماكسيموم ديال المنخرطين للجمعيه ديالنا، مع بعض الشراكات مع جمعيات خارج من المدينه. بالنسبه للعمر ديال الممارسين كنفضلوا يكون ما بين 10 سنوات حتى 14 سنه، لان لو كور ديالهم كيكون سوبل، كيمكن ليه في واحد الوقت وجيز يمكن ليه يتعلم بزاف ديال لي فيغور كما كنقولوا. نعم. امين، وكيف ما ذكرت حميده ان مجموعه من الناس عندهم واحد الفكره مغلوطه بصفه عامه على جميع الرياضات الحضاريه اللي كيف ما قلنا الاصل ديالها من الشارع، بحال السكيت، البي ميكس، الرولور، الفري ستايل ولا الباركور، واللي اغلبيه ديال الوالدين كيقول ليه ولده مثلا انا بغيت نمشي يا بابا ندير سكيت بورد مثلا، ولا شري لي دي رولور بغيت نمشي حتى انا نتعلم هذه الرياضه، كيقول لي لا
الا هذا الرياض، ندير اي حاجه ندخلك انسال دو سبور اللي بغيتي نديرو معاك الا هاد الرياضات هادو لا، حيت ما عرفتش شكون اللي خلى هاد السمعه ديالهم تولي بحال هكذا. واليوم باش نطمئنوا حتى الوالدين ان هاد الرياضه هادي راه ولات مقننه، هي رياضه اللي فيها جمعيات كتشتغل عليها، مجموعه من المدارس اللي كتحاول انها تاطر الشباب باش تعطيهم اكثر. اليوم شنو تقول لهاد الناس هادو على قبل الرياضات ديالك اللي كتدافع عليها بزاف؟ نقدر نقول لهم بان هذه الرياضات الحضاريه يعني تبدلات بواحد 80% في المغرب. نعم. لان دابا في المملكه المغربيه تقريبا تخلقوا بزاف ديال الملاعب اللي كما كنقولوا دي سكيت بارك. لي سكيت بارك كيكون واحد ليسباس اللي فيه واحد الامان، عندهم مثلا لي مونيتور اللي كيقابلوهم كيوريهم كيفاش يمكن لهم يمارسوا هذه الرياضه، ما كيخليهمش يلعبوا في الزنقه، كيتابعوهم حتى دراسيا، كنشوفوا النقاط ديالهم. وانا كنقول للوالدين بان يمكن لهم يجيبوا الوليدات ديالهم يمارسوا هذه الرياضه هذه باطمئنان. رياضه بحال مثل جميع الرياضات واخا تخلقات في الشارع، ولكن هي رياضه اللي الحمد لله ولات اكثر شعبيه في المغرب. يعني هذا الشيء متوفر عندكم، يعني الامان مهم بزاف في اي رياضه، فهذا الشيء كله متوفر عندكم، متوفر الامان، متوفر التاطير، كيفاش تعلموا هاد الناس الابجديات ديال هذه الرياضه هذه بالضبط كيفاش يمارسوها. يعني الاباء والامهات ما عندهم من يخافوا من هذا، يعني يطمئنوا. بالطبع خاص يكون الاطمئنان، لان كيجيبوا وليداتهم في ايادي امنه اللي كاينين دابا دي مونيتور اللي واخدين دي فورماسيون اللي كيفاش يمكن لهم يتعاملوا مع طفل اللي عنده 10 سنوات ولا 12 سنه، كيفاش يمكن ليه يطور الرياضه ديالو، كيف خصو مثلا كنتابعوا دراسيا كما قلت، وشاف النوم ديالو ضروري. لانه وهذا اللي بغيت نمشي معك ليه امين، هو شنو هما المزايا ديال الرياضات الحضاريه على الجسم ديال هذاك الطفل ولا ديال ذاك الانسان اللي كيزاول هذه الرياضات هذو؟ شنو اللي كتعلمك الرياضات الحضاريه؟ الرياضه الحضاريه صراحه كتعلمك اول حاجه، كتعطيك واحد كونديسيون فيزيك اللي كبيره بزاف، كتخليك تخدم لو كور ديالك من كل شيء تقريبا، من الرجلين ديالك، من لو كور ديالك كامل. يعني كتعطيك واحد لا فورم اللي مزيانه اللي مهمه. نعم. كيف ما كنعرفوا الجمعيات وهذه المبادرات هادو مزيان كيخدموا المجتمع المدني، كتقدروا تعاونوا الاطفال اللي كيبغيو يتعلموا لهذا الرياضه هذه، ولكن اكيد كاينين صعوبات اللي واجهتكم. نبغيو نعرفوا شنو هما هذه الصعوبات. الصعوبات اللي لحد الان باقيين كنعانيو منها في مدينه المحمديه هو واحد ليسباس، يعني ان سكيت بارك. كما مروان جيتي فيلميتي معنا واحد روبورتاج اللي ديجا داز عندكم. كما كتشوف ان سكيت بارك اللي دار دابا مثلا في المحمديه، ولكن ما فيش لينا، ما يمكنش لينا نمارسوا واحد الرياضه. باغ اكزومبل لو فوت خاص التيران يكونوا فيه واحد لي ميزور. فوالا، يعني حنا لما كانوش هذوك لي ميزور ما يمكنش لينا، ما يمكنش لنا نمارسوا في واحد الرياضه، وما يمكنش مثلا نسقلوا المواهب ديالنا، المستوى ديالنا يرتفع. نعم. دونك علاش الا سمحتي لي حميد، غير دائما في هذا لو سونس هذا ديال لي ميزور، حيت كيف ما قلنا صورنا معهم واحد الكبسوله وعرفنا المشاكل حتى ديال هاد الشباب اللي كيمارسوا هذه الرياضه ولا عندهم واحد الحب واحد الشغف دائما لتعلم هذه الرياضه. كيقول لك ان هذاك لو سكيت بارك اللي مثلا صاوبوا لهم الناس ديال المدينه اللي تصاوب ما تصاوبش بلي نورم اللي تخليهم انهم يمارسوا هذه الرياضه. دونك بغينا نعرفوا هاد لي نورم هادو شنو هما ديال انا بغيت غير ان بيتي ميساج حميد انا سمحتي لي، هو حبذا لو هاد الناس المسؤولين من جميع المدن المغربيه قبل ما نصايبوا واحد السكيت بارك مثلا، واحد الفضاء اللي غادي يتعلموا فيه واحد الشباب اللي كيفهموا في هذيك الرياضه وكيتقنوها، علاش لا يكون واحد التواصل ما بيناتهم غير باش يمكن لهم يعرفوا شنو هما هاد لي نورم، وحتى لو وجدنا لهم شي حاجه يستافدوا منها، ماشي تبقى جالسه بحال هكاك محطوطه. بالطبع راه يعني ان بروجي اللي تصايب وما كيستافدوش منه الشباب نورمالمون كيجينا انا يعني ما كاينلاش، يعني ما كاينلاش، يعني خاص واحد المشروع حيت هو اصلا في الاصل تصايب الواحد الشريحه ديال نعم. ديال هذوك نعم. الممارسين. مدينه جميله جدا، هي مدينه جميله ومدينه رياضيه. ونزيدك واحد النقطه بان مدينه المحمديه هي اول مدينه تنظم فيها مسابقات ديال سكيت بورد في 99 2000، ومدينه اللي معروفه بالرياضات ديال الرياضات الحضاريه، السيرف، البيمي، والنتائج كتذكر هذا الشيء. نعم. امين، شنو هما المشاريع المستقبليه ديالكم؟ المشاريع المستقبليه الان كنخدموا واحد المشروع اللي سميتو ويكاند جونيور، يعني شاك 15 جور
مع شراكه مع 6 ديال الجمعيات: الرباط، محمديه، الدار البيضاء، ومدينه الجديده. كان الجوغ غنبقاو نديروا يوم مفتوح للتدريب الشباب اللي كيتراوح السن ديالهم ما بين 10 سنوات 14 سنه، باش نكونوا واحد الجيل اللي يكون نحيدوا ليه واحد الفكره للوالدين ديالهم، نقدروا نهضروا مع لي بارون هذاك النهار. كان انفيتيو المدارس باش يجيو نعلموا الوليدات ديالهم، نشرحوا لهم هذه الرياضه الرياضه بانها رياضه مزيانه، رياضه اللي كتعاون فوالا كتعاون الكونسونطراسيون، كتعاون الطفل باش كما كنعرفوا بان الثقه في النفس هو واحد القضيه اللي مزيانه بعد كيستافدوا منها هاد الشباب. هذه هي اللياقه البدنيه. يعني فاش كتكون عندك واحد اللياقه البدنيه النسبه ديال التركيز كتكون مرتفعه. نعم. انا سؤالي هنا هو ان مجموعه من الشباب اليوم باغيين يمارسوا مجموعه من الرياضات الحضاريه، ولكن ما كرهوش يعرفوا شنو هما لي زوتي او شنو هما الماتريال اللي غادي يخصهم. مثلا نتوما في السكيت بورد او في الغولور ولا في البيميك، شنو هما المسائل اللي خصو يكون كيتوفر عليهم باش يمكن له يزاول هذه الرياضه ديالو، اولا بالطريقه الصحيحه وثانيا بطريقه امنه. داكور. بالنسبه للماتيريال نهضروا على السكيت بورد اكثر، حيت سبيسياليتي ديالي كانت سكيت بورد. خاص اوبليغاتوار تكون اون سكيت بورد بروفيسيونيل، يعني كيكونوا فيها هذوك لي نورم. يعني باغ اكزومبل لي تروك ما يمكنش مثلا نلعبوا بهذوك لي تروك هما اللي كيركبوا فيهم هذوك لي رو، ما يمكنش يكونوا مثلا ماتيير ديال الحديد. خاص اوبليغاتوار يكونوا اما تيتانيوم ولا الومنيوم، يعني كيساعدوك باش هذوك فوالا هادشي اللي. بالنسبه للكاسك لي بروتيج اللي كديروا حتى هما هذاك الشيء ضروري. كاين دابا كنشوف الشباب، انا ما نكذبش عليك، في الشارع كنشوف حتى شي واحد ما داير شي بروتيكسيون، كلشي كيمشي غير لي غولور ولا سكيت وكيمشي. بالنسبه للكاسك غولور كاسك ولا لي بروتيج ضروري في واحد السن معينه. يعني فاش كيوصل مثلا واحد المستوى كنقولوا صافي يمكن ليه يمارس هذيك الرياضه ديالو بلا ما يدير هذاك الكاسك. وماشي في جميع الانواع ديال الرياضه، حيت مثلا باغ اكزومبل سكيت بورد في مجموعه ديال الانواع. مثلا الا نهضروا على البول ولا لي رومب ضروري يكون عندك الكاسك، لان الخطوره كتكون مرتفعه بزاف. نعم. وحنا ما كرهناش انهم وصل النيفو مزيان او ما وصلش النيفو مزيان، من الاحسن انه يبقى يدير هاد لا بروتيكسيون ديالهم، حيت كيف ما كنقولوا الوقايه خير من العلاج. واحد النهار يقدر يجي واحد لاكسيدون، دونك من الاحسن دائما لو كاسك ولا بروتيكسيون تكون مزيان. لي ريزو سوسيو عندكم معاهم شويه ولا والو؟ وي هذا كان عندنا مشكل شحال هذه اللي ما قدرناش نوصلوا بزاف ديال الناس، ودابا المواقع التواصل عاونتنا بزاف باش عرفنا على الرياضه الحضاريه. تبارك الله عليك امين، وشكرا لحضورك معنا في بلاطو صباحكم مبروك. ودائما وحنا كنهضروا على